أهلا وسهلا بكم طلاب الأعزاء في مساق الإعلان الإذاعي. إن شاء الله اليوم هتكون محاضرتنا اللي هي السابعة، وهي استكمالا لما تحدثنا عنه في المحاضرات اللي هي السابقة. آخر شيء طبعا تحدثنا عنه اللي هي الفكرة الإعلانية وكيفية صناعة الفكرة الإعلانية، وأيضا تحدثنا عن أهم الصعوبات التي تواجه خالق الفكرة الإعلانية على صعيد صناعة الإعلان. اليوم إن شاء الله نكمل حديثنا عن أهم المراحل التي يمر بها إعداد الإعلان التلفزيوني، وبيقولنا أنه مرحلة إعداد الإعلان التلفزيوني تمر بسبع خطوات أساسية، منذ بداية التفكير في وضع الإعلان وصولا إلى شكل الإعلان النهائي وتقديمه للجمهور في المنازل عبر الإذاعة أو اللي هو التلفزيون. ولكن لو جينا اليوم احنا نتحدث عن أول عنصر أو أول جزء، هو من إعداد الإعلان الخاص باللي هو الراديو. بقولنا أول خطوة نبدأ فيها في عملية صناعة الإعلان الإذاعي، بيقولنا أول حاجة إنه بيبدأ محرر الإعلان أو الشخص اللي بده يكتب الإعلان والشخص اللي بده يخلق الفكرة اللي هو الإعلانية، يبدأ مباشرة بكتابة النصوص الإعلانية التي تتناسب مع طبيعة السلعة أو اللي هي الخدمة. وبيبدأ هنا مباشرة إن هو يكتب كل ما يتم عرضه عن السلعة أو اللي هي الخدمة، وما يرغب بتوصيله إلى الجمهور حول السلعة أو اللي هي الخدمة. يعني لو إعلاننا عن شاي يختلف عن الإعلان عن اللي هو السيارة، يختلف عن الإعلان عن اللي هو منازل، يختلف عن الإعلان عن اللي هو شوكولاتة أو معجون أسنان. كل سلعة من تلك اللي هي السلع لها مباشرة طبيعة معينة وخصائص اللي هي معينة تدفع اللي هو القائم بكتابة الإعلان بتحديد الفكرة التي سيدور حولها الإعلان. فالخطوة الأولى بيبدأ هو بجمع المعلومات وصياغة اللي هي أهم الأهداف التي يمكن أن يكون تتحقق من خلال الإعلان، وبيبدأ يكتب عن السلعة أو اللي هي الخدمة. بعد ما يخلص كتاباته كيف يمكن أنه هو تصور أنه الإعلان سيقدم، بيبدأ في المرحلة هي الثانية ويبدأ يناقش تلك اللي هي الأفكار مع رئيس اللي هو التحرير أو مع المشرف على دائرة الإعلانات داخل الوسيلة أو اللي هي الإذاعة أو اللي هي وكالة اللي هو الإعلان. بيبدأ الآن المرحلة الثانية وهي المناقشة مع اللي هو رئيس التحرير ومع اللي هو المخرج ومع المنفذ ومع كافة الأفراد اللي لهم علاقة بصناعة اللي هو الإعلان، من أجل اللي هو الاتفاق على شكل معين أو الاتفاق على إعلان معين من ضمن الإعلانات التي قام بعملية كتابتها. تاني حاجة بيبدأ اللي هو بعد الاتفاق على الفكرة الرئيسية اللي هم اختاروها وشكل الإعلان اللي هم بدهم يتحدثوا فيه، بيبدأ مباشرة هنا يكتب النصوص التي تختص بالإعلان. يعني حددوا الفكرة، والله انهم بدهم يجيبوها اللي هو إعلان درامي، بدهم يجيبوا طفل يتحدث مع اللي هو الأب ويتحدثوا عن معجون أسنان معين، ومن ثم يصلوا إلى نتيجة انه الاب يقتنع ويقوم بعمليه اللي هو شرائه او شوكولاته او نوع من هو المشروبات الى اخره. الان بيبدا بعد ما هم حددوا الفكره الرئيسيه اللي بيدور حولها الاعلان، يبداوا في الخطوه اللي هي الثالثه وهي كتابه اللي هو النصوص كامله. يعني بيبدا يكتب الحوار اللي بده يدور ما بين الاب واللي هو الابن، وبيبداوا الاثنين هم يشوفوا ردود افعال وصولا الى انه يقتنع الاب بشراء السلعه او الخدمه للطفل، او انه الاب يقنع الطفل باستخدام هي السلعة أو هي الخدمة. بعدك بيبدأ مباشرة يقدموا الخطوة اللي هي الرابعة وهي عرض النصوص بشكلها الكامل على الجهة اللي هي التنفيذية، وهنا بيكون معهم مباشرة مين بتضم المعلن وكذلك أيضا اللي هو المخرج وايضا اللي هم الممثلين او اللي بدهم يأدوا اللي هم الاصوات، او بده يكون طبعا اللي هو رئيس اللي هو التحرير واللي هو الافراد اللي لهم علاقه بالمونتاج، كلهم بيجتمعوا مع بعض وبيبداوا يطلعوا على اللي هو النص. اي تعديل او اي اضافه او اي تغيير فيه مباشره بيتم تغييره في تلك اللي هي الفتره، بحيث انه يكون بعد ذلك اللي هو جاهز للعمل اللي هو النهائي. بعد ذلك طبعا تطبع اللي هي نسخه نهائيه، يعني خلصنا واتفقنا على النص بشكل كامل. كل الافراد اللي لهم علاقه بالاعلان يبدا مباشره بيطبعوا اللي هو شكل الاعلان اللي هو النهائي، وبيعطوها مين اللي هو المنفذ المالي. ليش بيدوها للمنفذ اللي هو المالي؟ عشان يعمل اللي هو الحسابات اللي هي الكامله عن تكلفه اللي هو الاعلان. يعني بدنا استديو ونحجزه، وبدنا طبعا هم افراد يأدوا اللي هو الدور اللي هو المطلوب، وبدنا طبعا هم اشخاص بدهم يمنتجوا، وبدنا ناس مثلا يالفوا لنا موسيقى جديده خاصه باللي هو الاعلان. نبدا نحسب التكلفه النهائيه بحيث انه احنا نقدمها للمعلن عشان يكون هو عارف قديش بده يكلفه الاعلان بشكله اللي هو النهائي. بعد ذلك طبعا بيعرض النسخه النهائيه على المعلن. يعني الآن احنا عرفنا التكلفة بتبعته وعرفنا صياغته والفكرة بتبعته والكل وافق عليه، وبالتالي احنا الآن قبل ما ننتقل إلى التنفيذ بنروح نديها لمين؟
اللي هو المعلن. هي الشكل النهائي وهي سعر الإعلان اللي هو النهائي والمدة الزمنية وكيف سيمكن اللي هو تقديمه وش هي أهم العناصر اللي احنا نركز عليها في الإعلان ونديها للمعلن. وهنا لازم يدي موافقة خطية بأنه موافق على الإعلان عشان لما يتنفذ ما يصيرش أي أزمة أو مشكلة بينه وبين اللي هي الجهة التي تنفذ الإعلان، سواء كانت وكالة إعلانية أو الإذاعة نفسها إذا كانت هي اللي تنفذ اللي هو الإعلان. بعد الموافقة اللي هي الخطية اللي احنا بناخذها من مين؟ اللي هو المعلن، ننتقل مباشرة إلى صياغة اللي هي النسخة النهائية وبنعطيها لمين؟ للمخرج. انه الان هي الخطوه اللي هي السابعه وهي المرحله اللي هي الاخيره. بنروح احنا بنحط اللي هو الاعلان بنعطيه مين؟ اللي هو المخرج عشان يبدا عمليه اللي هو التنفيذ. الان المخرج ايش بيعمل؟ يبدا خطوات اللي هو العمليه او الفعليه اللي هو من خلالها هينفذ الاعلان. فايش بيبدا يعمل؟ بيقول لي اول حاجه بده يختار مين؟ اصوات مناسبه. اذا كان عندنا طفل وعندنا شخص اللي هو كبير اللي هو بده يمثل اللي هو الاب، يعني انا بدي شخصين، بدي طفل اللي هو يؤدي او يتحدث وبدي الاب اللي هو يرد عليه بطريقه معينه، وبدي ابدا انا اشوف اصواتهم انها تكون مناسبه للاعلان وبالتالي انهم يكونوا قادرين على تقديم هو الاعلان. ثاني حاجه بدي اختار مين؟ الموسيقى الملائمة. وعندنا احنا نوعين من الموسيقى نتكلم عنهم ان شاء الله قدام اللي هو في المحاضرة اللي هي القادمة. انه عندنا موسيقى اللي هي مؤلفة وعندنا موسيقى طبعا مين اللي هي المؤلفة بتكون مخصوصة للإعلان، انه احنا بنجيب شخص وبيبدا يعزف لنا الموسيقى دي وممنوع اي شخص اللي هو يستخدمها. النوع الثاني بيقول لنا عندنا الموسيقى المسجله، وهذه انه احنا بنقدر ناخذها من اي مكتبه سواء من اغنيه او مقطوعه موسيقيه او شخص اللي هو وضع موسيقى بناخذها وبنستعين فيها وبنحطها في اللي هو الاعلان. الان احنا ايش بنعمل؟ ثاني حاجه بحدد المخرج المرحله اللي هي الثانيه وهي اختيار الموسيقى المناسبه للاعلان. ثاني حاجه بننتقل الى مين؟ اختيار المؤثرات اللي هي الصوتيه المناسبه. ايش هي المؤثرات الصوتيه؟ بقول عندي انواع مختلفه، منها مؤثرات طبيعيه ومنها مؤثرات اللي هي صناعيه الى اخره. ايش هذه المؤثرات؟ زي مثلا هو طرق الابواب، زي اللي هو الجرس، زي صوت الرعد، زي صوت اللي هو زي اصوات السيارات، زي اصوات القطار، زي اصوات اللي هو الطائره. هذه كلها تعتبر مؤثرات صوتيه انا ممكن استعين فيها وين؟ في الاعلان. فانا والله اذا الاعلان تبعي بيحتاج انه يكون في طرق ابواب، فانا بدي اجهز مؤثرات لي الصوتيه عشان انا اعرضها على اللي هو في الاعلان. ايضا عندي اللي هو اجراء التدريبات اللازمه اللي هم مقدمين الاعلان. يعني بيقول انا ممكن اجيب طفل ويكون اول مره يعمل اعلان، فهنا بدي ادربه على الصوت، كيف انه يتحدث مع اللي هو الاب، كيف انه هو يتبادل معلومات بطريقه او باخرى مع اللي هو الاب بطريقه اللي هي صحيحه، او ممكن يكون هو الشخص الرجل الكبير ايضا يحتاج الى تدريب صوتي. واذا ما كانش هذا الاعلان درامي ممكن نحن نجيب مثلا هو الشخص اللي بده يؤدي الدور انه يتحدث عن السلع والخدمه، بنعمل تدريبات صوتيه انه يكون صوته في الوقفات صوته جيد اللي هو الارتفاع والانخفاض حسب رغبه اللي هو المخرج. ايضا بيقول لنا بعد ذلك انه احنا بنحجز له استديو خاص باللي هو التسجيل، وممكن يكون الاذاعه نفسها فيها لو الاستديو تبعها جاهز، او وكاله اعلانيه ممكن تروح تحجز له استديو في مكان اخر، وبنبدا نجهز فيه اللي هو كل الامكانيات من مايكات وايضا موسيقى ومؤثرات اللي هي صوتيه. ايضا بيقول لنا اذا كان الاعلان غنائي فهنا احنا بنضطر ان احنا نتواصل مع احد اللي هو الملحنين اللي مباشره بده يلحن لنا اللي هو الاغنيه بتبعتنا اللي احنا بنقدم فيها اللي هو الاعلان، وانه يرتب الكلمات على اللي هي الموسيقى بحيث انها تكون بشكل مستقل. يعني اذا احنا بدنا نالف اغنيه جديده للاعلان هنا احنا بدنا ملحن، ولكن اذا كانت موسيقى موجوده على اغنيه واحنا بدنا نغير كلمات فاحنا بنستخدم نفس الرتم تبع اللي هي الموسيقى. بعد ما نخلص اللي هو طبعا اللي هي التسجيل اللي هو الاعلان، بيقول مباشره بنبدا في تسجيله على اللي هو الاشرطه او على السيديهات، وبعد ما نخلص بنديه للمعلن، والمعلن بيبدا يتواصل مع الاذاعه وبيبدا اللي هو عرض الاعلان تبعه حسب ما هو يرغب. اذا كان في اكثر من اذاعه او اذاعه واحده او في اي مكان هو يرغب فيه مباشره بيقول لي انه احنا بدنا ننتقل، وهذه بتكون هي المرحله النهائيه اللي احنا من خلالها قلنا بنحمل اعلان منذ بداية وجود الفكرة الرئيسية، ومن ثم كتابة النصوص، ومن ثم تنفيذه بطريقة النهائية. طيب، بقول كتابة الإعلان للإذاعة تختلف عن كتابة الإعلان للتلفزيون. ليش طبعا هي بتختلف؟ لأنه بيقول لي إنه هي بتعتمد على حاسة واحدة، وهي بتعتمد على حاسة اللي هو السمع. لذلك بيقول لي مهم جدا لما اجي اكتب الاعلان الخاص بالراديو بيقول لي لازم ان انا اراعي مجموعه من اللي هي الشروط والعناصر الرئيسيه عشان انا اضمن نجاح اللي هو الاعلان اللي هو الاذاعي. لذلك بيقول لي ان انا عندي
اللي هو أكثر من أساس، وهي بنسميها أسس كتابة اللي هو الإعلان الإذاعي. هنا يجب أن نراعيها قبل تقديمه في اللي هي الإذاعة. أول حاجة بيقول لي يجب أن يتضمن اللي هو الإعلان فكرة إعلانية واحدة، ولكن قبلها بيقول لي يجب أن نحن نراعي الكتابة للأذن، بمعنى أنه احنا قلنا أنه الإذاعة بتعتمد على حاسة مين؟ السمع. وبالتالي قلنا هي عكس التلفزيون، لأن التلفزيون إذا أنا ما سمعتش الإعلان أنا إيش بعمل؟ بشوف اللي هو الإعلان، يعني إذا ضاع مني الصوت أنا بعوضه من وين؟ من خلال هي الصورة. ما فهمتش المضمون بفهم من خلال هي الصورة. لذلك بيقول لي في الإذاعة لا، هي بتعتمد على حاسة اللي هو السمع، وبالتالي قلنا هي أكثر الإذاعات تعتمد على إثارة اللي هو الخيال. ليش؟ لأنه الجمهور بيبدأ يتخيل ما يستمع له من خلال اللي هو الأذن، إن هو جلسات هادئة، الأماكن اللي هي الأكثر اللي هي راحة اللي هو رغباتك. وهنا بيبدأ مباشرة الجمهور يتخيل ما هي هذه تلك اللي هي الأماكن، وكيف يمكن أن يشعر باللي هو الراحة إلى آخره. لذلك بيقول لي مهم جدا إنه أنا أركز على اختيار كلمات بسيطة وسهلة الجمهور يفهمها من أول ما يسمع اللي هو الكلمات، وبالتالي يتفاعل معها وتؤدي الهدف من الإعلان هو إقناع الجمهور بشراء السلعة أو هي الخدمة. خاصة أنه بيقول لي أن معظم أفراد المجتمع ما بيستمعوش للإذاعة بتركيز مطلق، يعني عادة بيكونوا بيمارسوا مهام تانية وهم بيستمعونها كخلفية أو باك جراوند إنها تسليهم في المكان اللي موجود فيه، قاعد في كافي أو في مقهى وبيسمع لأغنية، وبالتالي لما يجي الإعلان هو بيخرج عن اللي هو الإنصات. لذلك بيقول لي مهم جدا أن أنا أختار كلمات سهلة وبسيطة ومباشرة الجمهور يستطيع له فهمها، تكون بعيدة عن التعقيد وعن اللي هو الألغاز. ثاني عنصر بيقول لي أن يتضمن النص الإعلاني فكرة واحدة. ليش؟ لما بقول لما يجي أنا أتحدث عن الإعلان على أنه والله الخدمة بتبعتي هي الأكثر نظافة، الخدمة بتبعتي هي الأكثر توفيرا، الخدمة بتبعتي هي الأكثر لمعانا إلى آخره. بتلاحظوا أنتم أي إعلان إحنا بنشوفه عبر أو بنستمع له عبر الإذاعة بيكون بيركز على مين؟ فكرة واحدة. ليش؟ لأنه بقول إن الجمهور إذا أنا قدمت فكرة واحدة بيقدر يستوعب وبالتالي يفهم، ومن ثم يتوجه لعملية اللي هو الشراء أو اللي هو الخدمات. ولكن إذا كان عندنا أكثر من فكرة أو أكثر من طريقة أو أكثر من منتج وأكثر من اللي هو عملية أنا بقدمها في نفس الإعلان، هل بتعمل عند الجمهور من عملية تشتيت، يعني ما بيقدرش يستوعب إيش هي المعلومات اللي أنا بدي إياها وإيش هو الأشياء اللي ممكن يستفيدها من خلال السلعة أو اللي هي الخدمة. لذلك بيقول عشان ينجح الإعلان اللي هو الإذاعي يجب أن يركز على فكرة اللي هي واحدة. وبقولنا في اللي هو دراسة أجراها معهد اللي هو جالوب، قالنا إنه مباشرة وجدوا إنه الجمهور جابوا مجموعتين، المجموعة الأولى عرضوا عليهم 3 إعلانات كل إعلان بيتناول فكرة واحدة، ومجموعة ثانية عرضوا عليهم اللي هو إعلان يتناول 3 اللي هي أفكار. لما خرجوا سألوهم إيش هي الأشياء اللي هم استمعوا إلها أو إيش هم استفادوا منها، وجدوا الجمهور اللي هو اللي تعرض ل3 أفكار في إعلان واحد وجدوا عنده مين؟ مشكلة في إنه مش قادر يتذكر غير اللي هي فكرة واحدة أو تنتين بالكثير ونصف فكرة اللي هي الثالثة. ولكن اللي تعرضوا كل مجموعة لإعلان مستقل بذاته في فكرة واحدة كلهم تذكروا الإعلانات. ليش؟ لأنها كانت بسيطة وسهلة واستطاعوا اللي هو فهمها وإدراكها. لذلك بيقول لي مهم جدا أن يكون هو الإعلان اللي يقدم عبر الإذاعة يعتمد على فكرة واحدة. ثاني حاجة بيقولنا التركيز على اللي هو الاسم، وهنا بيقول لي مهم جدا أن أنا أركز على اسم السلعة أو الخدمة بطريقة مختلفة. يعني بداية الإعلان إنه يكون بصوت مثلا جهوري، نهاية اللي هو في وسط الإعلان بيكون مرتبط مع اللي هو موسيقى، نهاية اللي هو الإعلان بيكون بصوت اللي هو خافت إلى آخره، بربطه في أغنية، بربطه في موسيقى، بربطه بمؤثر صوتي عشان الجمهور اللي هو يتذكره. ليش؟ لأنه بيقول لي إنه معظم المستمعين للإذاعة قلنا ما بيكونوش مركزين كتير، وبالتالي أنا لما أجي أركز على اسم المنتج أو السلعة أو الخدمة بيقول لي بتضلها وين؟ عالقة في ذهن الجمهور وبيتذكرها وما بينساهاش، ولأنها بتضلها مين؟ فاكرها وماشي معاه لأنه ربطها بمين؟ عنصر معين أو بطريقة اللي هو جذب اللي هي معينة. العنصر الرابع بيقول لنا اللي هو التكرار، وبيقول لي مهم جدا ان انا لما اجي اقدم الاعلان اللي هو الاذاعي ان انا اعتمد على عمليه اللي هو التكرار. ليش؟ لانه بيقول لنا احنا كانسان دائما احنا بننسى، وبالتالي عمليه اللي هو النسيان هذه بتحتاج منا انه احنا لازم نكرر الشيء عشان احنا نحفظه وبالتالي يضله اللي هو عالق فيه اللي هو الذهن. لذلك بيقول لي مهم جدا انه يكون في الاعلان اللي هو الاذاعي عمليه اللي هو التكرار عشان الجمهور قلنا ما بيشوفش، هو فقط بيستمع حاسه واحده،
وبالتالي لما اجي اكرر له اسم المنتج واماكن الحصول عليه او اكرر رقم اللي هو التليفون، وهذه كلها بتفيد الجمهور مين انه يتذكر السلعه او الخدمه او الحمله اللي هي المقدمه. لذلك بيقول لي هنا مهم جدا ان انا اعمل تكرار، ولكن بيقول لي في عنصر التكرار تحديدا لازم اراعي شرط اللي هو اساسي، انه ما يكونش هو التكرار اللي هو بنفس اللي هو النمط ونفس اللي هو الاسلوب، لا. بيقول لما بدي اجي اكرر اللي هو جزئيه معينه، مثلا الفائده اللي بده يحصل عليها الجمهور من استخدام مثلا مواد التخسيس او مواد التجميل او اللي هي العطور او اي نوع من انواع السلع والخدمات، بيقول لازم انه هذا يكون التكرار متنوع. يعني انا بدي اقول اسم السلعه، قلنا مره بموسيقى، مره بدون موسيقى، مره بصوت جهوري، مره بصوت طفل، مره بصوت اللي هو مراه، مره بصوت رجل الى اخره. بيقول لي التنوع في عمليه التكرار اللي هو الفائده او لاسم السلعه او الخدمه، بيقول لي بيدفع الجمهور من انه يتذكرها وبالتالي تعلق في ذهنه بطريقه سليمه واللي هي صحيحه. بقولنا خامس عنصر بيقولنا هو الوضوح. بيقول لي مهم جدا لما اجي اقدم اللي هو الاعلان اللي هو الاذاعي ان اراعي عنصر هو الوضوح، انه يكون الاعلان فكرته واضحه ومعلوماته بسيطه وسهله، وكذلك الكلمات المستخدمه بسيطه جدا ويستطيع له الجمهور ادراكها بدون اي عناء او بدون اي مشكله، تكون بعيده عن الكلمات المركبه، بعيده عن الكلمات اللي هي المعقده، بعيده عن الكلمات التي تحتاج الى شرح او تفسير، بعيده عن الكلمات الاجنبيه التي لا يستطيع الجمهور فهمها. بيقول لي كل ما كان الاعلان بسيط وسهل وواضح، بيقول لي قديش بيكون هو محقق اللي هو اهدافه. ولكن بيقول عشان اقدر احقق عنصر اللي هو الوضوح في الاعلان، بيقول لي يجب ان انا اراعي اللي هو 4 أو 5 اللي هي نقاط اساسيه. الاولى بيقول لي استخدام الكلمات اللي هي المالوفه اللي احنا بنستخدمها في حياتنا الطبيعيه. عشان هيك اذا تتذكروا لما قلنا انه الاذاعه دائما تستخدم اللهجة العامية أو المحلية، والجمهور بيتقبلها بشكل كبير وبيتذكر كل ما يدور فيها، لأنه هي بتستخدم اللهجة اللي بيستخدمها بطريقة بسيطة واللي هي سهلة. أيضا بيقول يجب أن يتم استخدام الجمل البسيطة والمجزأة والقصيرة بعيدا عن هو الجمل الاعتراضية، وأيضا هي الجمل طبعا مين هي الطويلة. ليش؟ لما بقول لي قديش بيكون عندي فواصل وكلمات بسيطة في الجملة نفسها، وهذه الجملة قصيرة بيقول لي الجمهور بيستوعبها بسرعة وبيسمعها بسرعة، ولكن الجملة الطويلة اللي الجمهور طبعا بده ياخذ وقت زمني طويل عشان يدرك أهمية السلعة وأماكن تواجدها واللي هو طبعا توافرها، بيقول لي بيفقد الجمهور قدرته على التركيز وأيضا تذكر اللي هي المعلومات. ثالث عنصر بيقول لنا اللي هو استخدام اللي هو النص الإعلاني بلغة قلنا يفهمها اللي هو الجمهور بطريقة بسيطة واللي هي سهلة. وقلنا هذه عشان هيك الإذاعة بتستخدم اللهجة اللي هي العامية ولكن دون الإسفاف أو الهبوط باللغة. أيضا قلنا استخدام الكلمات الوصفية التي تتيح للجمهور مباشرة إمكانية اللي هو تخيل المواقف والأماكن والمشاهد. قلنا السيارة الفارهة، الأماكن اللي هو الأكثر اللي هي راحة، الأماكن اللي هي الجذابة، الأماكن اللي هو الجميلة، الأكثر اللي هو رونق، اللي هي الأكثر اللي هي طبعا اللي هي جمالا، الجلسات اللي هي الهادئة. كل الكلمات هذه تدي الجمهور من مباشرة وصف لنوع السلعة أو الخدمة المقدمة، وبالتالي بثير خياله أنه يشاهد أو يتابع الإعلان. طيب نيجي اللي هو العنصر اللي هو السادس، بيقولنا استخدام الأسلوب الإيجابي. قلنا دائما احنا يا جماعة بنحب الأشياء الإيجابية والتفاؤلية، بنكره الأشياء اللي طبعا بتدينا أشياء سلبية وتشاؤمية. لذلك بيقول يجب أن يركز الإعلان عن الفوائد التي سيحصل عليها الجمهور من السلعة أو الخدمة بشكل مين؟ اللي هو ايجابي واللي هو بشكل اللي هو جيد. وهذا بيقول لنا عاده دائما بيستخدموها مع السلع الاستهلاكيه اللي هي الدائمه، زي مستحضرات التجميل، زي اللي هو العطور، زي اللي هو المأكولات وزي المشروبات الى اخره، انه دائما بتخلي الجمهور يشعر باللي هو نتائج ايجابيه من خلال استخدامه للسلع او الخدمه. يعني قلنا ادويه معينه للتخسيس، دائما بقول لك والله انه خلال شهر بتلاقي طبعا خس مثلا هو 10 كيلو والى اخره. هذا بيعطي له من الشخص اللي بده يستخدم هذه المنتجات، بيعطي له اللي هو من نموذج ايجابي انه والله يستفيد منها بطريقه اللي هي صحيحه، وبالتالي بيقول لنا يجب ان نركز على العناصر الايجابيه. طيب العنصر السابع بيقول لنا هو خلق الصوره الذهنيه المواتيه للسلعه او اللي هي الخدمه. وقلنا دائما يا جماعه احنا بنركز على ان احنا نخلي الجمهور يكون عنده تصور ذهني انه هذه السلعه هي افضل انواع السلع التي سيستخدمها، وان هذه السلعه تتميز عن السلع اللي هي الاخرى بانه هي مباشره هي الاكثر ايجابيه. وبيقولنا عشان نقدر نحقق اللي هو اسلوب اللي هو خلق الصوره الذهنيه الجيده، بيقول هذا يمكن ان يتم من خلال عنصرين. الاول بيقولنا الايحاء، والثاني اللي هو اثاره اللي هو الخيال. بيقولنا اول حاجه اللي هو الايحاء، بيقول لنا انا مباشره من خلال النص اللي انا بقدمه في الاعلان، بيقول لي بوجه
اهتمام الجمهور وإدراك الجمهور وأفكار الجمهور على أن هذه السلعة هي الأفضل، هي التي ستحقق له الفائدة، هي السلعة الجيدة، هي السلعة الأكثر توفيرا، هي السلعة التي تحقق لي النتائج لي الإيجابية بطريقة بسيطة وسهلة، هي السلعة الأكثر اللي هي طبعا من رخصا، هي السلعة الأكثر نظافة إلى آخره. هنا بدنا بدي إيحاء للجمهور أن هذه السلعة هي ذات جودة عالية، وهي اللي بتحقق له احتياجاته واللي بتحقق له مطالبه، وبتدفع الجمهور انه يبني يحاولها تصور اللي هو جيد. زي ما نقول والله يا جماعه احنا المنتجات الاسرائيليه والمنتجات المحليه عندنا ايحاء وتصور ذهني انه والله في فرق كبير بين المنتج اللي هو الاسرائيلي، في فرق كبير بين المنتج المحلي، في فرق بين المنتج اللي هو الصيني والمنتج اللي هو الامريكي. عندنا ايحاءات وصوره ذهنيه انه احنا هذه السلع جيده وهذه السلع وسط وهذه السلع طبعا مين سيئه وغير اللي هي صحيحه. لذلك بقول مهم انه يركز الاعلان على انه السلعه هي التي ستوفر للجمهور احتياجاته ورغباته. ثاني عنصر بيقول لنا هو الخيال، وقلنا هذا الخيال مرتبط بانه انا اثير كل اللي هو الاحاسيس الموجوده لدى اللي هم الافراد، انه يبدا يتخيل المواقف وانه السلعه هي اللي هتوفر له كل احتياجاته ويبدا يتخيلها حسب قدراته واللي هي رغباته. طيب العنصر الثامن بيقول لي استخدام الكلمات التي تدفع المستمع الى العمل. قلنا يا جماعة أنه الإعلان هو لا يبيع السلعة أو الخدمة، ولكن هو يساعد الجمهور على اقتناء السلع والخدمات. يعني هو عبارة عن رسالة تدفع الجمهور للذهاب لشراء السلع والخدمات. لذلك بيقول لي يجب أن يستخدم الكلمات التي تحث الجمهور على سرعة الاقتناء، وخاصة قلنا في الأشياء اللي احنا بنشتريها بناء على العاطفة، وقلنا بناء على أن أنا بشتريها من خلال اللي هو رغبتي بشرائها بطريقه سريعه وانيه، بتحتاجش اللي هو وقت اللي هو طويل فيه اللي هو التفكير. زي مثلا بيستخدم لي بعض الكلمات انتهز الفرصه، الفرصه الاخيره، اللي هي منتجاتنا موجوده اللي هو الان، قبل نفاذ اللي هو الكميه الى اخره، زوروا متجرنا، احصلوا على جائزه، احصلوا على كوبون سحب مثلا كذا. كل العبارات هذه اللي هو بيستخدمها بيقولها تحث الجمهور الى سرعه اللي هو العمل. ايش هي سرعه العمل؟ ليتوجه مباشره للمتجر أو للمؤسسة أو للشركة أو لاقتناء السلعة أو اللي هي الخدمة. أيضا بيقول لنا استخدام الجمل الاستفهامية واللي هو التعجبية، وهذه مهمة جدا. بيقول لي ان انا ادفع الجمهور الى الاستماع لكافه عناصر الاعلان. يعني لما اجي انا ابدا الاعلان، هل ترغب بان تصبح مليونيرا؟ هل ترغب بالحصول على الجائزه اللي هي الكبرى، سياره مثلا موديل 2020؟ هل ترغب بالحصول على رحله سياحيه في اللي هو باريس؟ هذا بيقول لي العبارات لما ابدا فيها الاعلان بيقول لي كل الجمهور بيشعر بانه هو المخاطب منها مباشره، وهذا بيدفعه مباشره الى عمليه اللي هو الاستماع لكافة تفاصيل اللي هو الإعلان، ومن ثم التوجه لشراء السلعة أو اللي هي الخدمة. طيب العنصر والعاشر بيقول لنا توفر عنصر اللي هو الصدق. بيقول لنا يا جماعة دائما أن الإعلانات اللي هي الصادقة تساعد الجمهور دائما على اقتناء اللي هو السلع والخدمات. ليش؟ لما أجي أنا أمتدح اللي هو إعلان عن منتج صيني وأنا نفسي مجربه وعارف أنه هو سيء، بيقول لي أنا بشعر بأن الإعلان كاذب، وخاصة إذا أنا كنت مجرب السلعة أو الخدمة أو أنا سامع عنها أو عارفها. لذلك بيقول لي عشان أنا أضمن نجاح الإعلان في تحقيق أهدافه، بيقول لي مهم جدا إنه أنا آخذ معلومات صادقة وصحيحة عن مكونات السلعة والخدمة وفائدتها واللي هو النتائج التي سيحصل عليها الجمهور من استخدام السلعة أو اللي هي الخدمة. أيضا بيقولنا استخدام اللي هو شهادة اللي هم الخبراء، وقلنا يا جماعة إنه مباشرة شهادة الخبراء هذه مهمة. ليش؟ لأنه بيقول لي إن أنا باجي وبخلي الجمهور يشعر إن هذه السلعة فعلا مجربة، وهذه السلعة جيدة، وهذه السلعة يشهد لها بالبنان. يعني لما أنا أجيب طبيب يشهد لمعجون أسنان، لما أجي أجيب اللي هو شخص له علاقة بصناعة السيارات ويشهد بنوع اللي هو معين اللي هو السيارة وجودتها وقوتها إلى آخره، لما أجي أجيب أنا اللي هو أحد الممثلين ويشهد لي اللي هو أحد أنواع اللي هو العطور، لما أجيب طبعا أحد اللي هو المطربين ويشهد لي اللي هو بعض مساحيق اللي هو الغسيل إلى آخره. هذا بيقول لي بتدي أو بتضفي نوع من الهيبة والحيوية للسلعة والخدمة، وبتخلي الجمهور يشعر بأنه السلعة مجربة واللي هي جيدة. وبالتالي بيقول لي أنه الاعتماد على اللي هو هذا الأسلوب بيقول لي بيحقق 3 أهداف. أول حاجة تمييز السلعة المعلن عنها، يعني بصير احنا فاكرين أن هذه السلعة تخص مين؟ ميسي، يعني بيبسي هو اللي عمل له اللي هو الإعلان، بتصير مين؟ أنه الجمهور يميز هذا اللي هو المنتج. ثاني حاجة إضفاء نوع من الهيبة، يعني أنه هذا الشخص اللي هو بقوته واللي هو بقدره أنه بيشهد لسلعة أو أنه بيستخدم سلعة معناها أنه هي جيدة
واللي هي مناسبة. كذلك اللي هو إعطاء اللي هو مميزات اللي هو السلعة، إنه بندي الجمهور إيحاء إنه السلعة دي مجربة وجيدة وبندفعه إلى استخدامها. هذه طبعا أهم اللي هي العناصر اللي احنا من خلالها يجب، أو أهم الشروط اللي احنا يجب أن نراعيها عند كتابة اللي هو الإعلان الخاص باللي هو الإذاعة. الثاني عشر طبعا هذه عناصر هي طبعا مشابهة للسابقة، ولكن هي أكثر النقاط مش مطلوبة معنا، ولكن إنه احنا ممكن نطلع عليها اللي هو اطلاع. طيب، بيقولنا بعد ما احنا عرفنا كيف احنا يمكن كتابة اللي هو الإعلان اللي هو الإذاعي، بيقولنا هناك أنواع أو وسائل يمكن من خلالها أن نعبر عن الإعلان اللي هو الإذاعي. يعني أنا الآن بدي أعمل إعلان إذاعي، وبالتالي بيقول لي أنا بدي أقدمه عبر اللي هو الإذاعة. بيقول لي إيش هي الوسائل اللي أنا ممكن من خلالها أعبر في الإذاعة؟ بيقول أول حاجة عندي الأصوات، وعندي اللي هو الموسيقى، وعندي طبعا المؤثرات اللي هي الصوتية. حنتكلم اليوم احنا عن مين؟ عن اللي هي المؤثرات اللي هي الصوتية، ونتكلم عن اللي هو الموسيقى، وعن اللي هي الأصوات. بيقول لي مهم جدا أنه أنا أعرف ما هو المقصود باللي هي الأصوات. بيقول الأصوات هي عبارة عن صوت اللي هو الكائن الحي أو الشخص الذي يقوم بتقديم الإعلان اللي هو الجمهور. وبالتالي بيقول لي إنه مهم جدا إنه يكون صوت الشخص هذا اللي بيقدم الإعلان مناسب للسلعة أو للخدمة، كذلك أيضا مناسب لطبيعة تقديم الإعلانات. لأنه بيقول لي مهما كان الصوت جيد، بيقول لي في بعض الأحيان لا يصلح صوت شخص أنه يقدم إعلانات، ولكن يصلح أن يكون مقدم لنشرات اللي هي أخبار، يصلح أن يقدم اللي هو نوع معين من اللي هو البرامج، ولكن لا يصلح للإعلانات. لذلك بيقول لي مهم جدا أن يتوافر في الشخص اللي يقدم له الإعلان مجموع اللي هو الصوت الجيد المناسب لتقديم اللي هو السلعة أو اللي هي الخدمة. لذلك بيقول لي بعد اختيار الصوت الملائم للسلعة أو اللي هي الخدمة، بيقول لما يجي هذا الشخص يقدم إعلان إذاعي، بيقول لي يجب أن يتوافر أو يكون لديه اللي هو معرفة بعدة شروط اللي هي أساسية. أول حاجة لما تيجي يقدم اعلان عن سلعه، بيقول لي لازم يكون عارف هو خصائص اللي هو السلعه والخدمه اللي هو بده يقدم عنها اللي هو الاعلان. يعني والله بده يقدم اعلان عن اللي هو معجون اسنان، او بده يقدم اللي هو اعلان عن اللي هو مثلا معجون حلاقه، او بده يقدم اعلان عن اللي هو عطور، بيقول لي يجب انه يكون عارف هذه السلعه او اللي هي الخدمه وعارف مكوناتها ومن الجمهور اللي بيستهلكها. وفي بعض الاحيان بيقول انه بيشترطوا انه بده يقدم الاعلان يجب ان يكون مستهلك فعلي للسلعه او الخدمه. ليش؟ لانه هنا بيقول لك بيقدر يعبر عنها بطريقه جيده، لانه هو مجربها وعارفها، وبيقدر يقول للجمهور كيف يمكن استخدامها بطريقه اللي هي صحيحه. ثاني حاجه بده يعرف اللي هو خصائص وطرق تقديم اللي هو السلع والخدمات اللي هي المنافسه. يعني هنا بيقول لي انه انا ما بينفعش اقدم اعلاني بطريقه تتشابه مع الشركات الاخرى اللي بتنافسني بنفس اللي هو المنتج. ليش؟ لانه هنا بيقول لي هنا احنا بنكرر انفسنا، والجمهور مش هيقدر يميز انه احنا مين الافضل وايهما طبعا مين اكثر اللي هو ايجابيه. لذلك بيقول لي مهم جدا انه يكون عارف المنافسين ايش بيقدموا عشان نقدم شيء اللي هو معاكس واللي هو مغاير. ولكن بيقول لنا في بعض اللي هو الدول او معظم الدول ما بيركزوش على النقطه هذه كثير، لانه بتلاقي نفس اللي بيقدم اعلان لمنتج عن اللي هو البيبسي هو نفسه اللي بيقدم اعلان مين لمنتج كوكاكولا، وبالتالي هي متشابهه في كل اللي هو الاشياء. ايضا بيقول لنا ان يكون اللي هو مقدم اللي هو الاعلان بيقول لنا ممثلا واللي هو مين بارعا ومذيعا. ايش يعني؟ بيقول لنا انه الصوت الجيد والاقناع الجيد من خلال هو الصوت هو نفس التمثيل الجيد. يعني الشخص اللي بيقدر يحور صوته على انه يقدم للجمهور معلومات بطريقه التلوين اللي هو الصوتي هو نفس الممثل اللي بيقف امام الكاميرا وبيبدا يمثل ويدينا طبعا دور اللي هو محبوك واللي هو جيد. لذلك بيقول لي انه لازم يكون على عاتقه اللي هو قدرته على اقناع الجمهور من خلال استخدام صوته بطريقة سليمة واللي هو صحيحة. أيضا بيقولنا يجب أن يكون هذا الشخص اللي هو عنده اللي هو المعرفة الكاملة على طرق اللي هو الأداء السليم في تقديم اللي هو الإعلانات. بمعنى أنه هنا بده يكون هذا الشخص اللي هو عنده القدرة على معرفة اللي هو التلوين الصوتي واللي هو الانخفاض والارتفاع، كذلك أيضا هو مخارج اللي هو الحروف، كيفية اللي هو الحديث مع الجمهور، استخدام الأصوات اللي هي الخفيفة، استخدام الأصوات العالية، التلوين هو الصوتي. هذا بيقول لي لازم يكون عنده معرفة كاملة. أيضا بقولنا يجب أن يعرف خصائص اللي هو الجمهور الذي سيوجه له اللي هو الإعلان، وخصائص الطبقة الاجتماعية اللي بتستخدم المنتج، لأنه في منتجات بيستخدمها الطبقة اللي هي الغنية، وفي منتجات بيستخدمها الطبقة المتوسطة، وفي منتجات بيستخدمها الطبقة اللي هي الفقيرة أو اللي هي طبعا مين هو السواد الأعظم من المجتمعات. بيقول لي هنا بيضطر هنا هذا الشخص لازم يكون عارف مين هو الجمهور بيخاطبه عشان يعرف إيش هو الأسلوب الأكثر
تأثيرا عليه. يعني لما يجي يخاطب الفقراء غير لما يخاطب مين؟ الأغنياء، إنه والله هذه السلعة بده يركز على إن هي طبعا مميزة، وإنها بتعطيهم اللي هو حب اللي هو التميز، وإنهم طبعا اللي هم إعجاب اللي هم الآخرين إلى آخره، غير عن الشخص العادي الجمهور والفقير اللي طبعا بيقولوا هذا بتلبي احتياجاتك وبتلبي رغباتك بأقل اللي هو الأسعار أو بأقل اللي هو الإمكانيات. الآن بيقول لنا هذه أهم عناصر يجب أن تتوافر في مين؟ في اللي هو الشخص اللي بده يقدم الإعلان اللي هو الإذاعي. ولكن بيقول لي لما نيجي إحنا ونختار مقدم الإعلان الإذاعي، يعني الشخص اللي بده يقدم له الإعلان اللي هو الإذاعي، بيقول لنا هناك مجموعة من العوامل يجب عليه أن يتم مراعاتها. يعني الآن هو بده يقدم الإعلان، فبقول له هناك مجموعة من العناصر هو لازم يكون عارفها ويراعيها أثناء تقديمه لمين؟ للإعلان. يعني ما بيجيش هو من الباب ويدخل والله أنا بدي أقدم إعلان، لا، بيقول لي لازم يكون عنده معلومات واللي هو معرفة كاملة كيف يمكن أن يقدم الإعلان. ما هي أهم الشروط التي يجب أن يراعيها الشخص الذي سيقدم الإعلان؟ يعني باختصار ما هي أهم العناصر والشروط التي يجب أن يراعيها مقدم الإعلان الإذاعي؟ بيقولنا أول حاجة أن يكون الأداء طبيعيا وغير متكلف، يعني يتكلم بطبيعته وببساطة، ما يضغطش على حاله كتير، ما يضغطش على صوته كتير، وبالتالي بيظهر عند الجمهور في الاستماع إزعاج، ومن ثم يقدر يدرك الجمهور إنه هو والله بيتكلف في أداء الصوت، لأنه في كتير تكون أصواتهم جميلة، فبيبدأ اللي هو يجتهد على أنه يبين كل مفاتن صوته وكل جماليات صوته، فهذا يؤدي إلى مين؟ تشتيت الجمهور وإزعاج الجمهور. فالأفضل يكون بصوت هادئ واللي هو بصوت جيد يؤدي إلى قبول الجمهور. ثاني حاجة بيقولنا أن يتفق اللي هو أسلوب الأداء مع طبيعة السلعة أو اللي هي الخدمة، وهذا بيقولنا هو ينقسم إلى نوعين، عندي اللي هو أداء طبيعي وعندي أداء طبعا مين هو شاعري. يعني أنا الآن بدي أقدم إعلان عن اللي هو عطور، بينفع أن أنا أقدمه بصوت جهوري؟ طبعا لا، بيحتاج اللي هو صوت مثلا مرأة، صوت اللي هو هادي، صوت ناعم، عشان يوحي باللي هو الإحساس اللي ممكن يصدر لدى الأشخاص عن استخدام منتجات طبعا لها رونق وإلها جماليه. فاحنا بنسميه طبعا مين اللي هو الاداء اللي هو الشاعري، لانه بيتاثر مين باللي هو العاطفه وبيدفع الجمهور الى استخدامه من الناحيه العاطفيه. اما الاداء اللي هو الطبيعي بيقول هذا مباشره يستخدم في طبقات صوتيه مختلفه، وايضا ممكن يكون هي طبقه اللي هي واحده، وهذا بيتطلب من عندي اللي هو تنوع فيها في تقديم اللي هو الاعلان. يعني بيعتمد على خامه الصوت واحده، انه بيقدمها كانه بيقرا اعلان كانه خبر. يعني لما انا والله بدي ابلغ الجمهور انه وصلت سلعه او خدمه جديده في الاسواق، مش محتاج ان انا اتكلف في الاداء، لا، انا بدي له اياه عباره عن مين؟ عن خبر طبيعي انه سلعتنا الان موجوده في اللي هو الاسواق. ايضا بيقولنا ان يعمل اللي هو مقدم الاعلان على تحقيق الايقاع المطلوب من الرساله الاعلانيه، وبيقولنا كيف انا ممكن احقق اللي هو الايقاع المطلوب. بيقول لي من خلال اللي هو التنويع والتنغيم اللي هو الصوتي. دائما احنا بنقول بدايه اللي هو الاعلان بقول تتطلب منا بشكل رئيسي ان تكون بصوت جهوري، يعني عشان انا الفت انتباه الجمهور على بدايه الاعلان. زي ما نقول والله في نشره الاخبار تلاقي مقدم نشره الاخبار بيبدا الخبر بصوت اللي هو جهوري مرتفع، وبيبدا في الوسط انه يخفض نفس الصوت وصولا الى نهايه مين؟ الخبر بيبدا مين؟ اللي هو يخفض اللي هو صوته عشان يمهد الجمهور انه بده يبدا خبر ثاني، بيبدا الخبر الثاني ايضا بصوت مين؟ جهوري، بيبدا نفس اللي هو النمط. بيقول لي نفس الشيء بالنسبه للاعلان، انه بيتطلب من اللي هو مقدم الاعلان انه ايش يعمل؟ مباشره انه يبدا في عمليه مين؟ اللي هو تقديم اعلانه بطريقه اللي هي سليمه وبطريقه طبعا مين؟ اللي هي صحيحه. فهو بيعمل تنويع وتنغيم صوتي باللي هو تضخيم الصوت او ترفيع الصوت، او طبعا اللي هو الارتفاع والانخفاض في مستوى اللي هي الصوت. اتمنى لكم السلامه الدائمه ودمتم في رعايه الله وحفظه.